السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ صحتكم لاباس؟ اليوم جبت لكم واحد الوصفة ديال واحد الحرشه اللي كتجي رائعة ديال الفران. وشحال من واحد كلا عندي وكيقول لي عطيني المقادير، قلت لهم نعطيكم المقادير تنسجلها ان شاء الله. عندي هنايا مقادير باينين بالعبار، تبعوا معايا مزيان باش تشوفوا. عندي السميده هنا رقيقه، عندي 500 غرام، نص كيلو السميده رقيقه و vanille باش غنسموها، vanille ديال من فئة 8 غرام، وغنديروا معاها كاس ال force، وعندي جوج خمارات حتى هما. انا كندير كلشي في خطره بلا ما نبقى كما البنات شفتوا، جوج خمارات. وعندي هنايا كاس السنيده، نسيتو بلاتي نجيب كاس السنيده، قبصه الملح حتى هي ضروري نهرسو ديك الحلاوة، شي قبصه راه نيت جهد شي بحال قلتي ربع ديال المعلقة صغيرة. وكاس السنيده حتى هو نفس كاس العنبه، هاد العبار ديال كاس العنبه قلت لكم كاس العنبه باش تعرفوا. هاد الحرشه البنات راه كتجي اكثر من رائعة، شي حاجة جربوها ان شاء الله وغتعجبكم. المهم اللي كلاها عندي كيقول لي حرشه رائعة، كتجي رائعة ديال المخبزات الصراحة، واحسن من المخبزات، كتجي رائعة بزاف. جربوها ما غتندموش عليها ان شاء الله. المهم كنخلطوا كلشي مع بعضياتو، كنواشف كنخليو السوائل من بعد حتى كندخلوا هادشي في بعضياتو. عندي البنات واحد المعلقة اولا نص معلقه ديال النافع، اختياري اللي بغى يديرها يديرها، كتجي رائعة في هاد الحرشه. وعندي الزبيب حتى هو غير كميشه هكا ديال الزبيب. صافي دابا غنخلط بكاس ديال الزيت، ما عامرش بزاف، كاس العنبه ما عامرش، غنخويه بحال هكا ونبدا نبسبس ديك الحرشه باش كتجيني رائعة. صافي كنخلط حتى كندخل داك الزيت في النواشف حتى كيبانوا ليا كلهم بحال هكا، كتبقاي خدامه غير بصبعانك ها، وكتخرج كمية كثيرة وكتجي رائعة. وجربوها ان شاء الله، واللي كلا عندي راه عارفه كيفاش كتجي تذوب في الفم، والله ما كتجي لا قاصحة ولا والو، هانتوما غتشوفوها. صافي غندير كاس ديال ياغورت طبيعي، انا غنزلت هنا ديال البنان، عندي ما اللي عندكم. صافي وغندير بيضة وغندير كاس الماء. صافي هادو هما المقادير اللي فيها، وكتخدميها غير بايديك هكا بصبيعاتك ها، وعرفتي كتوجد دغيا زعما ما كتعطليش فيها. يجيو عندك الناس فرمشة عين توجديها. صافي كندخل هاد النواشف السوائل في النواشف حتى كنجمعها، كنخدمها كما قلت لكم غير بصبعاني هكا. كما كتشوفوا فيها راها شوية جارية، ولكن غنخليها انا واحد قسمين ان شاء الله حتى كتنشف شوية، ما كتبقاش بحال هكايا جارية، كتجي شوية ناشفة باش نقدر نديرها نشكلها على الشكل اللي بغيت. صافي نخليها دابا غنغطيها ان شاء الله. الناس كنخيطها غير بايديا، من الاحسن بايديكم باش تعرفوا شنو خلطتوا، باش كاع جميع العناصر تبان لكم راها صافي اندمجت مع بعضياتها. صافي وانايا غادي ندير دابا، غادي نخليها كما قلت لكم، غنغطيها بالبابي ونخليها واحد تقريبا هكا قسمين او ربع ساعة حتى تنشف ليا شوية، وديك الساعة نكورها كما بغيت. صافي دابا غادي نغطيها ان شاء الله ونخليها حتى شوية تعقد باش نقدر نشكلها بداك الشيء اللي بغيت ان شاء الله، ونتلاقاو باش تشوفوا كيفاش غادي نشكلها. البنات دابا من بعد ما كيفاش ولات. هانتوما نشفات، شربت داك السوائل ديالها. كما قلت لكم، واخا كانت جارية راه كتجمع. وغنجيب السميده الغليظة كما شفتوا، غير 2 درهم ديال السميده غليظة ولا عندكم ولا شيطان الكسكس ولا هذا وديروها. ايوا نشدوها، هانتوما راه ما كتلصق لا في اليد لا والو. شتي كيفاش كتجي زوينه. هانت نقرب لكم، نزيد واحد شوية باش تجي شوية كبيره. الا بغيتو ديروها صغيرة ديروها، انا بغيت نديرها كبيره. صافي، باش يجيو قياس واحد بايديكم راه تعرفوا القياس، ملي كتهزي راه كتعرفي بانها صافي. ندير واحد ربعة ولا خمسة. علاش كطليتي؟ بغات عزيز تاكلي؟ على شهيوات. آه، عزيز عليك. تموت على شهيوات عميت. شهيوات كمان. وتاكلي الحرشه اختي؟ تعجبك؟ كتعجبني حاجة اللي طيبت ميمة البارح، ما كتعجبنيش عاد أخرى. ما كتعجبكش هادي اللي كندير انا؟ لا. آه. أنا بغيتك طيب بحال ميمة. خاصني نطيب بحال ميمه. ميمة نكون ميمة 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 صافي. صايبت طاطاك نجوى هذيك. عميت. عميتو نجوى، ماشي طاطاك، عميتو. ممكن ناكلش أنا هذيك، ما كتعجبنيش. وسارة بنتي ما كتاكلش هادي، كتاكل الاخرى العاديه. كل واحد واش كي الاذواق تختلف. اميره راه الذوق ديالها راكي عارفه، تاكل كلشي. عجبتها البارح البسبوسه بالحامض. صافي، وكنديرو هكا كما شفتوا. عليكم باش تشوفوا مزيان، كيبان مزيان. كيبان باش مقاد. نشوفوا. صافي، وكنهزوها نحطوها هنا وهي راسها كتخدم راسها، ما تقرصيها ما ديري لها والو، غير هكا كوريها وحطيها نيشان في غير بعدي شوية باش ما يجيوش ملاصقين، حيت راها كتنفخ. صافي، هانتوما ساهله وكتجي زوينه، وغتشوفوا الاخر ديالها ان شاء الله وغتعجبكم، كتجي رائعة. دابا هادي راه شحال من واحد قال لي عطيني المقادير. وقلت لهم تنسجلها وشوفوا المقادير والطريقة كيفاش كتجي، حيت من الاحسن يشوف بنادم الطريقه. صافي انا البنات غنكمل معاكم نكمل هاد الشيء ونوريكم ملي غنبغي. عطيني ديالي. البنات شو كما درتها نتوما، وباقي عندي ان شاء الله غادي ندير طاوه اخرى. وريتكم غير كتخرج بزاف، واخا ديروها كبيرة كتخرج بزاف. دابا انا غندير هادي في الفران، نشعل عليها من تحت وتا نحس بها طابت من تحت، عاد كنشعل عليها الفوق كتفرقع. بلا ما تشعلوا عليها الفوق وتقولوا غتفرقع تبقى خضرة، من الاحسن حتى طيب من تحت عاد طلعوها الفوق وكتولي كتشقق. ضروري هانتوما غتشوفوا معايا ان شاء بحال الله. البهله. بحال البهله، البهله راه كيشعلوا عليها الفران الفوق الاول. باش كتفرقع، ولكن لا، هادي لا، هادي كنشعلها الفران تحت عادي بحال غطيبي كيكه. صافي ان شاء الله ونتلاقى معكم تشوفوا الاخر ديال. بنات هي الحرشه من بعد ما وجدات، شفتوا كيفاش كتجي. شوفوا البنات، شوفوا الحرشه كتجي رائعة كما قلت لكم، وكتخرج واحد الكمية اللي هي كثيرة. شوفوا كتجي رائعة جدا، جربوها ان شاء الله ما غاديش تندموا عليها. والسلام عليكم البنات، الى فيديو اخر ان شاء الله.